السلام عليكم، رمضان كريم. اليوم ان شاء الله نديرو مع بعض هاد ال roulé تاع الدجاج. غير نص صدر الدجاج يدير لكم هاد ال plat كيما راكم تشوفوا ما شاء الله، تحطوه للضياف ولا تحطوه في الفطور وتاكلوه بالصحة. التقديم كيما راكم تشوفوا تقدموه كيما بغيتو. انا درته مع الفريت وشوية تاع الزيتون كان باقي لي، درته معاه باش ما نضيعهش. ها هو ذا طبق همي. نبديو ان شاء الله مع الوصفة. بسم الله. نجيب نص صدر دجاج، نص صدر دجاج دار لي زوج نتاع les roulés. كمية الحق يخرج كمية شابه. الا كنتو عائلة كبيرة ديروا صدر complet. درت في ال hachoir درت ربع حبه بصله ودرت هذاك الصدر. تبغيو ديروا معاه سنيف تاع الثوم حتى هو ينطحن معاه، ديروا اللي يبغي الثوم يدير. طحنتهم غاية الغاية، ها هما هادو. حطيتهم في ال récipient ونبدي نزيد في les épices. زدت الملح، زدت توابل الدجاج، نزيدو السكنجبير، نديرو التوابل اللي يتماشاو مع الدجاج، نديرو الفلفل الكحل ولا تفاوه، ما نديرو لا كركم لا فلفل الاحمر، نديروه هكذا بيض هو هكذا يجي. درت شوية نتاع المعدنوس، لما كاش عندكم تقدروا ديروا القزبر، حبه بيض، ودرت 3 معالق معمرين تاع la chapelure وزوج معالق تاع الزيت. la moutarde ديروا حنص معلقه هكذا. هذا ما كان. تخلطوا كامل هاد المكونات. C'est bon. نجيب هنايا papier aluminium نديره من التحت هو الاول، ونزيد فوقه papier cuisson. ندهن يديا بالزيت. الا ما عندكمش papier cuisson تقدروا ديروا papier film، من الاحسن ديروا papier cuisson. درت هذاك نص تاع الكمية درتها، نديروها هكذا على شكل مربع، ونديروا الفرماج. الفرماج اي نوعية عندكم، اي نوعية. Voilà كيما راكم تشوفوا. ونبدي نطوي voilà نرولي فيه حتى للتالي، وراني نشكل فيه comme un boudin، وراني نضغط منه ومنه باش شوية يجيني خشين ويجي شغل عاطي للعين كي تحطوه، ما يجيش شغل un boudin هكذا رقيق. شوية تضغطوا منه ومنه باش ما ينحلكمش وباش يتزير. وعاود نعاود نديره هكذا نروليه في ال papier aluminium، نبيكيه في الوسط bien sûr باش ما يطرطقناش كي يكون يطيب، ونديره يفور. نحسبوا له نص ساعة حتى 40 دقيقة. كي نبيكيوه ويخرج لنا الخدمي ناشف ما فيه والو، نعرفوه باللي طاب. ندير الزبدة والزيت في المقله ونحمره très très bien من كاع les côtés، نخليه يبرد شوية ونقسمه. Voilà ها هو راني نقسم فيه. شوف هاد المرحلة تبغيو ديروا la sauce blanche، تجيبوا شوية بصله، تقطعوها تقليوها وديروا معها شوية champignons، وتجيبوا la crème fraîche وديروا غير الملح والفلفل الكحل. كي طيبوها هاد la sauce تحطوها فوق هاد ال roulé. تبغيو كذلك يكون عندكم la carcasse تاع هذاك الصدر كي تنحيوه يبقى لكم داك العظم، طيبوه مع البصله، ديروا bouillon ومع التوابل، يعطيكم شوية تاع المرقه هكذا عاقده تاني تسقيو بها. انا من كان عندي شوية زيتون ديكوريت به. تبغيو تقدموه مع les frites كيما درته قدموه وبصحاتكم. هذه هي الطريقة، كانت وحده طلبتها مني، نتمنى تعجبكم.